زاير يمشي يكمشونه يذبونه سجن، او حتى اقول لك حتى اعدام يعدمونه. هذا طريق العلماء، الزوار تمشي بيه. سابقا زمان بايد ممنوع الزوار، هواي صارت الزوار يخدمون من الشفيل. انا اتذكرها من الشفيل حتى نوصل لمن؟ نوصل لطويريج، 5 بيوت 7 بيوت اللي يضيفون الزوار يعرفونهم، الا تامن من عنده يلا ضيفه. سابقا المضايقات للزوار، نخدم الزوار نسوي لهم مثلثات، هاي ماكو بالليل، يمشون بالليل نسوي لهم مثلثات ونسوي لهم الباب. انا واحد من اللي يسوون الباب، هاي بالليل احنا مجموعة نسوي، ماكو غير هذه. هناك صار عندنا حدث بمن بزمان، من بزمان صدام. حدث وين؟ عندنا سيارة تنقل عبريه، انقلبت السيارة، الزوار اللي بيها كلهم من بغداد. مشينا نفصلهم، مشيت الصدقاني، مشيت للجماعة اللي مصابين. اول ما مشيت للشعباوي مرة، مشينا للمرة قعدنا لقينا على فصول، اخذوا من عندنا فصل 1.5 مليون مكسورة المرة. قامت الحرمة قاعدة بالديوان قالت لا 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 لا, لا. يمه المن هذا الفصل؟ قالوا هذا الفصل لك يا يمه. قامت قالت انا طقيت السائق، اريد انه يبريني، احب انه يبريني الذمة. حبت محمد وردت، قالت انا عمري مو طويل واخذ فصل من محمد، انا باكر اموت علي بن ابي طالب، ادعى علي بن ابي طالب بالكسرة، انا ما اخذ فصل. هذا فصل موهوب، موهوب لعلي بن ابي طالب. بكيت انا واحد من الناس، قالوا الحاج علي ما تبكي؟ قلت لهم شوف الحسين ما يتيه صاحبه. والله قلت لك عبرنا الدور للثالث، لقينا عندهم مصاويب 3، مدوا السفرة، حكموا الشيخ 3 ملايين. والله شوية مدوا السفرة ويطب لنا واحد طويل، قال عمي اكل اكل، اللي يرشك ما يرشه بالدم. قال له شيخنا انا كنت تعرفني، انا كنت ملازم اول بالامن وببغداد وتعرفني انت. بالاربعينيه ياخذوننا واجب. اول ما جابوا نطوني شماغه حمر عربيت، وانطوني عكازه، وانا ضابط ملازم اول بالامن، عكازتي بيدي، لان هذا غنامي يقول عمي وين تجي زاير وين تجي؟ يكمشونك هاي الدورية مال البعث تفتر. قلت له يا عمي وين الطريق؟ لان قال هذا البزل لازمه ومش وياه، جيت ويا البزل. نوعت للبزل لان هذا مضيف وحديقه بدخانه، طبيت لقيت الزوار، هاي اللي ادور عليه، لقيت زوار كثيرة ولقيت المضيف متروسه. الصبح مشي يقول عمي انا جاي امشي، خاب تراك الجماعة ما يزورون ما يضيفون، بس انتم تضيفون شو؟ ترى رد لكم والله صدق العصر هم رد لنا، هم نفس الشيء، الليلة الثالثة هم بات عندنا، احنا ما حاسين عليك يا الله. صار فكري يمشي ثاني هو يسجل نوع انه من رد. صار يقول صار فكري انام، اجتني النومة الى حول وحده، نمت. وهو جاني يقول جاني ابو فاضل العباس، يقول قال لي شو عندك وين ذولا خدمت الحسين، ذولا خدمتنا، هذول الفقراء مسجل عليهم تمسحهم. هذا موجود الحجي، تمسحهم يوم ما خليك تقوم. يقول يعني وين تعبان 3 ايام ارد اللي بيهم جزمه، ارد بيهم ترفيع. قال لي فنك تقوم بعد. يقول متت. قال لي يا شيخنا متت منا ولا هيك. قال لي تمسح هذول على خدمة الحسين، اخليك تقوم وتمشي، ما تمسحهم ما اخليك تقوم. يقول والله قمت، يقول بلشت بالتسجيل مسحته كله وبكيت. قال لان انا تحطمت، ضربني شلل. قال هالدور احرج نفسي ما اقدر. يقول قال له شيخنا انا مسحت شو اسمه، تقول جايب لي ابره وضاربني وانا قمت. يا شيخنا وهسه ارد الفصل من عندهم، ارد انهم يبرون الذمة. الله جابهم لو 100 مليون انا افصل مكانهم. الديوان كله بكى، ماكو هسه انتم تسولفون على الحسين، كل نسويه هذا احنا مقصرين، ما متممين ويا الحسين، ماكو غير الحسين واهل البيت. الحسين ما يتيه خادمه، حشي لله.